يا مساء الخير عليكم، أتمنى يا رب تكونوا في صحة كويسة وتكونوا كويسين. موضوعنا النهارده هو موضوع كده بيبدأ بسؤال، أنت لو أنت جاي بتتكلم مع عميل أو بتاخد brief الناس اللي شغالة في التسويق هتبقى عارفة أنا باقول إيه. يعني الbrief ده يعني بطريقة مختصرة، ده أنت بتاخد ملخص عن الbusiness، عن أهدافه، عن طبيعته، عن العُملا بتوعه، على حتى الspecs بتاعة المنتج، بتعرف كده يعني إحنا بشكل مختصر بتاخد overview أو نظرة عامة على الbusiness من الowners بقى أو الشخص المختص اللي أنت بتاخد منّه الملخص ده أو الbrief ده. فأنت لو جاي بتسأل حد مسؤول عن الشركة أو صاحب الشركة في الbrief مين هو العميل بتاعك، وراح جاي قايل لك لأ أصل أنا ما عنديش عميل معيّن، أنا المنتج بتاعي بيبيع لكل الناس. فمن هنا بقى تعرف إن الشركة فيها مشكلة، إن هُم مش عارفين حاجة اللي هي موضوع النهارده اسمها الbuyer persona. ومهم برضه لأي حد بيدرس التسويق أو البيع أو حتى مجال الدعاية والإعلان، إن هو يبقى عارف الexpression بالEnglish. يعني أنا ليه دايمًا باقول الexpression بالEnglish؟ لإن هو ده المتداول في مجال الbusiness. يعني أنا مش باستعرض لغة أو حاجة، لكن أنا باقول لك حاجة هي ما يعني في حاجات لمّا بتتّرجم باللغة العربية بيبقى تقيلة. ومش هي يعني مش هتدّيك المعنى صح. يعني مثلًا لو إحنا ترجمنا الbuyer persona أقرب حاجة ليها هتلاقيها اللي هي العميل المثالي أو شخصية العميل المثالي. فما أعرفش يعني الكلام بالعربي برضه مش مُرتّب أوي، بس هي بتبقى معروفة كده expression لأي حد شغال في التسويق أو البيع زي ما أنا قُلت لك. الbuyer persona دي أنت عميلك ده شكله عامل إزاي، يعني بالبلدي كده العميل بتاعك ده هو عامل إزاي، شخصيته مش شخصيته هو كطباعه وحاجات كده لأ، شخصيته تجاه أو سلوكه تجاه المنتج بتاعك هيبقى عامل إزاي من خلال حاجات في العميل نفسه. ففي خلال حلقة النهارده هنستعرض يعني إيه الbuyer persona، هناخد فيها نماذج عملية، هنتكلم على شركات كبيرة زي مثلًا Intel، HubSpot، Thomson Reuters، إزاي طبّقوا الbuyer persona دي في شغلهم، وإزاي قدروا يعملوا منها case studies ويحققوا بيها نجاحات. وفي quote كده أو يعني اقتباس مشهور بيقول لك إن marketing to everyone is marketing to no one. يعني إن أنت لمّا أنت بتسوّق أو بتستهدف بالتسويق كل الناس، هو أنت فعلًا ما بتستهدفش حد ومش بتعمل تسويق أصلًا. طيب في حالة اللي أنت مثلًا وأنت بتاخد brief من العميل وجيت قُلت له أنا عايز أعرف الbuyer persona بتاعة العميل بتاعك بتبقى عاملة إزاي، وجه بقى لخبط وقال لك بقى على جمهوره المستهدف، وصف لك بقى إن هو مثلًا الgender من رجالة وستات، السن بتاعهم من 20 ل40 سنة، الناس اللي عندي مثلًا بيهتموا بالموضة، الناس اللي بتتابعني بتهتم بالموضة، ده لو شغال في الملابس. طيب ما هو معنى كده إن أنا تقريبًا أنت بتوصف لي نُص العالم في الجملتين دول، لكن أنا عايزة أعرف حاجات محددة، إيه الpain points بتاعتهم، هم بيعانوا من إيه، إيه الحاجات مثلًا في الcomments اللي أنت شُفتها من التعليقات وممكن تفرق في الbusiness بتاعك، وتفرق حتى في تعديل المنتج بتاعك بما يتوافق مع احتياجات العميل. لمّا بيكتب شكوى أنت كده بتعدّي عليها مرور الكرام ومش بتطوّر من المنتج بتاعك، هتفضل محلّك. وزي ما أنا شرحت في حلقات كتير إن ممكن منافسين ياخدوا مكانك، وأنت كده هتوصل لمرحلة الdecline بسرعة جدًا. فمهم جدًا إن أنت تكون عارف إيه الbuyer persona أو إيه هي شخصية العميل اللي أنت بتستهدفه. وفي دراسة كده عملتها شركة اسمها سانتل، هي شغالة في مجال الcontent marketing والB2B. قالت إن حوالي 71% من الشركات اللي بتحقق الأهداف بتاعتها، سواء بقى كانت الأهداف إن هي بتحقق نمو وبتحقق revenue أو بتحقق إيرادات، كانت دايمًا بتحط buyer persona، والحاجات دي بتبقى documented. يعني مش بس كده إن هي بترسمها في الهوا يعني، لأ دي كانت بتdocument الbuyer persona بتاعة الناس اللي مهتمين بالخدمة أو بالسلعة اللي بتقدمها الشركات. فدي دراسة مهمة جدًا بتوضح لك قد إيه مهم جدًا إن أنت ترسم الbuyer persona دي، واللي أنت لازم كمان مش بس ترسمها وإن هي تبقى كده بتشتغل عليها بطريقة عشوائية، لأ دي حاجة تبقى documented وكل فريق التسويق لازم يكون عارفها، لإن دي هتطلّع منها أنا هاشرح لكم يعني في الslides اللي بعد كده، هتطلّع منها حاجات وأفكار كتير جدًا هتطوّر بيها المنتج بتاعك، هتطوّر بيها إعلانك، هتطوّر بيها المحتوى اللي أنت بتقدمه واللي بيجذب العميل.
وفي ناس دايمًا يعني حتى لمّا بتتكلم معاهم خاصةً إن هو ما بيبقاش في marketing department في الشركة أو بتبقى عشوائية يعني، ما بيبقاش في مثلًا حد مختص للmarket research أو حد marketing specialist هو اللي يقدر يعمل الbuyer persona لمّا بيعملوها بطريقة عشوائية بتبقى قائمة على الافتراضات أو على الإحساس الشخصي، لكن هي المفروض يعني إن الbuyer persona دي اللي أنت بيبقى فيها بالضبط عميلك المثالي، ده بيبقى إيه، شكله إيه، وطبعًا ده بيبقى بناء على بيانات وحاجات أنت بتعمل لها collection وsurveys وfocus group، إزاي إن أنت ممكن تقعد تتكلم مع ناس اشتروا فعلًا المنتج بتاعك، بتشوف اهتماماتهم، إيه الpain points بتاعتهم، إيه الobjective بتاعهم، أعمارهم قد إيه، شغلهم إيه، وكل ده بتربطه بالمنتج بتاعك. فأنا عملت لك مثال كده علشان وأنت بتcraft الbuyer persona تعرف أنت هتcraft أو هتعمله إزاي، هتصممه إزاي. فمثلًا عندنا حد اسمها سارة، سارة دي مثلًا شغالة مهندسة ديكور عندها 29 سنة، هدفها هي حد رياضي شوية، وهدفها إن هي إيه، دايمًا يبقى عندها شكلها يبقى neat أو شكلها مهندم، وفي نفس الوقت إن هي بتبقى مشغولة وما عندهاش وقت وعايزة حاجة تكون كوزي أو حاجة مريحة يعني تنفع اللي هي إيه، تلبسها بعد ما تخلّص التمرين بتاعها، بعد ما تخلّص ال ب ب رايحة مثلًا gym رايحة تعمل يوجا whatsoever، فعايزة حاجة تبقى خفيفة إن هي تريّحها في الحركة. فهي بقى الدافع بتاعها علشان تشتري أي حاجة، إن هي الخامة بتاعتها تبقى كويسة، وفي نفس الوقت يبقى شكلها modern، وفي نفس الوقت إن هي توفّر عليها وقت إن هي يعني في ناس بقى علشان تdress up أو علشان تلبس لازم تلبس حاجة زي ما بيقولوا بالواحدة، لأ هي ما عندهاش الprivilege دي، هي عايزة حاجة سريعة ومريحة وتوفّر عليها وقت إن هي dress up يعني. فأنت لو أخدت بالك يعني على الtemplate اللي أنا عاملاه على الbuyer persona هو ما فيهوش يعني الgender بتاعها وما فيهوش السِن بس، لأ هو فيه عمرها، فيه هي بتشتغل إيه، فيه الobjective بتاعها إيه، فيه الpain point أو المشكلة اللي بتواجهها إيه، لو هي مثلًا بتدوّر على ملابس رياضية مش عايزة حاجة مثلًا الfabrics بتاعتها تكون بوليستر، مش عايزة حاجة تضايقها، مش عايزة حاجة تاخد وقت وهي بتلبسها. فإيه إيه اللي الmotivator يعني أو إيه الحاجة اللي هتخلّيها يكون عندها دافع للشراء، هي طبعًا إن هي تبقى حاجة خامتها مريحة، تصميمها مناسب، بتوفّر معاها وقت. فأنت لو أنت بقى بتعمل focus group أو إن أنت بتعمل survey حتى بتبعته online وأخدت الdata دي، هتعرف حتى وأنت جاي بتصمم لو أنت زي ما إحنا قُلنا عندك brand لملابس رياضية، وأنت بتصمم الbrand بتاعك هتراعي الحاجات دي في حاجتك، هتبقى برضه وأنت بتكتب الcontent هتبقى آخد بالك إيه الكلام اللي هيبقى تقدر تعمل بيه hook أو تقدر إن أنت تشد بيه العميل المستهدف بتاعك، يعني مش هتبقى بتكتب أي كلام. أنت برضه بتصنّع هتبقى بتبعد عن الfabrics اللي هي بتحِر، الfabrics اللي هي بتtakes time أو اللي هي الtight أوي، اللي هو ب بت بتخلّي الواحد مش حاسس إن هو مرتاح في اللبس، لإن في لبس رياضي بيكون كده، لكن في ناس كتير وsegments كتير ويعني ناس بتهتم إن الحاجة لأ، تبقى مريحة وتبقى واسعة، وحتى دلوقتي الtrend وإحنا في 20 أهو 26 الحاجات الloose أو الحاجات الواسعة هي اللي آخدة trend، الواحد عايز يحس إن هو يبقى cozy أكتر مش الحاجة تكون ماسكة عليه وضيّقة. وفي ناس كتير بتلخبط بين الtarget audience أو الجمهور المستهدف وما بين الbuyer persona أو العميل المثالي. طيب الجمهور المستهدف يعني زي في المثال اللي أنا قُلته في الأول، إن مثلًا أنا باستهدف الستات والرجالة في عُمر من 20 ل40 سنة اللي عايشين في مصر، اللي بيهتموا بالموضة، فده الجمهور المستهدف، ده بيبقى جمهور واسع شوية. إنما الbuyer persona أنا بادرس شخص واحد، ده باقدر منه من الخصائص دراسة الشخص الواحد ده أعرف جمهوري المستهدف أكتر، أشوف الpain points بتاعته، آخد منه معلومات أكتر عن اللي هو سلوكه تجاه المنتج أو الخدمة اللي أنا باقدمها، فزي مثال سارة مثلًا أنا قُلت إن هي واحدة بس عندها 29 سنة مهندسة ديكور، بتهتم بالملابس الرياضية، عايزة حاجة مريحة، فده بيبقى شخص واحد، إنما الtarget audience ده بيبقى group كبير.
وزي ما أنا قُلت لك إن هو بيبقى في الtarget audience حتى وأنت جاي بتعمل إعلانات جوّه أي platform زي الفيسبوك، زي الإنستجرام، زي whatsoever بقى الplatform اللي أنت شغّال عليها، بس بتلاقي حتى في demographic كده أو إن أنت إزاي عُمره، سِنُّه، مش عارفة إيه، وبيبقى عدد الناس كبير، وبيقول لك أنت مثلًا لو أنت كل ما بتحُط استهدافات كتير أو استهدافات عامة، كل ما بتلاقيه اللي هو راح الجمهور بقى أكبر، وده يعني حاجة ما بتبقاش كويسة أوي في الإعلانات، حتى ما بتبقاش كويسة جدًا في التسويق. أنا كل ما باtarget الشريحة اللي أنا باستهدفها يعني زي ما بيقولوا كده بازنّق على ال اللي حد فعلًا يبقى هو اللي مهتم بالمنتج بتاعي أو الخدمة بتاعتي، ما باروحش لناس مش مهتمين، كل ما الإعلان بتاعي بيبقى effective أو بيبقى مؤثّر أكتر وبيبقى نتايجه أحسن من اللي أنا باستهدف جمهور عام. وطبعًا الobjective من الtarget audience اللي أنا باعمل target audience أو اللي أنا باحدد الجمهور المستهدف، هو أنا مثلًا في حتّة إن أنا باعمل media buying أو إن أنا باعمل إعلانات وعايز أوسّع الreach أو عايز أوسّع نطاق الوصول بطريقة أكبر من اللي أنا باعمل buyer persona. الbuyer persona زي ما أنا قُلت لك بتقدر تحدد الcontent من الpain points لو أنا عارف إيه هي آلام العميل اللي مثلًا استخدم product قبل كده ومثلًا ما حبّش فيه حاجة زي كده، فأنا استحالة إن أنا هاكرّر الحاجة اللي هو ما حبّهاش واللي هو بالنسبة للعميل بقت pain points واحطّها في المنتج بتاعي. فأنا من الsurveys من الfocus group من الfeedback اللي أنا باخده من حد معيّن، هو اللي أنا باقدر أحسّن بيه المنتج أو الخدمة بتاعتي، باحسّن بيه كمان الcontent المحتوى اللي أنا أقدر أوصل له بيه أوسّع الدايرة بتاعة جمهوري. يعني أنا مثلًا حد بيقول اللي زي في الحالة بتاعة سارة اللي إحنا عملنا عليها المثال للbuyer persona قالت إن أنا عايزة حاجة cozy وعايزة حاجة مريحة، الfabrics تبقى كويسة، فدي أنا لو تغاضيت حتى على الcomment بتاعها، بس ناس في الفئة العمرية دي هتلاقي كُلّه زي ما أنا قُلت لك حتى الtrend دلوقتي الملابس الloose وإحنا بنشوف الشباب وبنشوف هُم بيلبسوا إزاي، فأنا دايمًا لازم عيني تبقى على الحاجات دي، لازم عيني تبقى على عميلي عامل إزاي، مش أنا عمّال لسه بقى في موضوع الحاجة تبقى tight والحاجة تبقى slim والحاجة تبقى fit أوي على الناس وهي لابساها، ده ما بقاش بيريّح للناس ومتطلبات الناس في الوقت الحالي. وفي 5 عناصر أساسية وأنا جاية باcraft الbuyer persona بتاعتي لازم إن أنا أكون بافوكس عليهم. أول حاجة الdemographics زي ما إحنا في مثال سارة، اللي هي عمرها قد إيه، الlocation بتاعها حتى موجودة سارة دي موجودة في مصر، في أمريكا، طبعًا بتختلف حتى الثقافات، يعني لو في اللبس بتختلف حد في الهند غير حد في كوريا، غير حد في اليابان، غير حد في مصر، غير حد في أمريكا، فأنا لازم أبقى وأنا بdesign الbuyer persona ما أروحش أجيب مثلًا حد أمريكاني وأنا أعمل معاه survey أو إن أنا بادخّل حد في focus group وهو أصلًا عايش في أمريكا وأنا باعمل الbrand لمصر، فده مش logic يعني، فأنا لازم أجيب حد الdemographic بتاعه بيتناسب مع حتى مكان التصنيع ومكان توزيع المنتج أو الخدمة. الpsychographics بقى ده العوامل النفسية، يعني هو الlifestyle بتاعه إزاي، يعني مثلًا زي إحنا قُلنا مثلًا حد مهندس غير حد تاني دكتور، غير حد مثلًا صيدلي، غير حد شغال في الbusiness، فكل حد لازم بتcustomize احتياجاته علشان تقدر تoptimize الproduct أو الservice اللي أنت بتقدمها. ودي حاجة مهمة جدًا يعني، يعني الناس حتى اللي شغالة في مواقع مثلًا هندسية، لمّا بييجوا بيعملوا لهم الshoes بتاعتهم غير حد شغال في مكتب يعني وقاعد في تكييف طول الوقت، مش بيتعرّض للعوامل المناخية اللي بيتعرّض ليها حد مهندس في موقع، فده طبعًا بيفرق في design الproduct أو المنتج نفسه، يعني الshoes مثلًا اللي هتتعمل للمهندس غير الshoes اللي هتتعمل للbusinessman. حاجة تانية كمان الgoals بقى أو الهدف، يعني لازم تعرف إن هدف كل عميل أو اللي أنت عايز توصل له من دراسة العميل المثالي إيه، يعني أنا دلوقتي مثلًا في الحالة بتاعة سارة إن هي عايزة حاجة مريحة، حاجة ما بتاخدش وقت، حاجة كده، فأنا دايمًا باخد الfeedback ده وأقدر أdesign الproduct بتاعتي أو حتى redesign الproduct بتاعي اللي أنا أخلّيه مناسب لاحتياجات العميل المثالي أو العميل المستهدف المثالي ليّا.
ومن العناصر برضه المهمة جدًا وأنت بتعمل buyer persona هي الpain points، لازم تعرف العميل إيه هي مواضع الألم بتاعته، إيه هي حتى تجاربه السابقة مع منتج مشابه للمنتج بتاعك. لو واحد مثلًا في حاجة في الpackaging ما كانتش مضبوطة مثلًا، إن زي إزازة مش عايزة أقول كوكا كولا لأنها مقاطعة يعني، وأنا ما باحبش والله أدخّلها في case studies، حتى باحاول على قد ما باقدر أدخّل منتجات مصرية. فلو أخدنا سبيرو سباتس مثلًا كمثال، واللي أنت حتى والله كان فعلًا ده موجود، إن هي كانت إزاز وتفتحها لازم تجيب حاجة عشان تفتحها وكده. لأ، فهي خلّت في الpackaging خلّتها بلاستيك، وخلّت بقى في cans، وطوّرت من نفسها عشان تقدر تكوب أيام المقاطعة، وبقى حتى ده زوّد مبيعاتها بطريقة كبيرة جدًا يعني. فلازم أنت تبقى عارف إيه اللي بيضايق العميل بتاعتك في المنتج بتاعك، أو الخدمة اللي أنت بتقدمها، أو حتى في منتج منافس، وبتاخد الcomment ده، وبتبتدي إن أنت تoptimize بيه، أو تبتدي تحسّن من جودة الخدمة أو السلعة اللي أنت بتقدّمها. كمان في حاجة مهمة جدًا اللي هي الbuying behavior أو السلوك الشرائي. يعني مثلًا في عميل بيحب، لأ أنا باحب أروح الstore in store، أروح الحاجة physical، وأمسك الحاجة بإيديّا وأتأكد من جودتها وأتأكد إن هي كويسة، وبعدين أطلّع الفلوس وأبتدي أشتري. في عميل لأ، أنا باقدر ألعب على مشاعره، وأول ما يشوف الإعلان وأنا عرفت الpain point بتاعه وأنا ركّزت عليه، فهو أول ما شاف الإعلان طلّع الcredit card واشتغل على طول، واشترى المنتج بتاعي على طول. فأنا لازم أبقى دارس هو العميل بتاعي موجود فين، بيحب إيه. فلو أنا عامل buyer persona من الأول، لو أنا مثلًا باتارجت الناس الكبيرة، الناس الكبيرة برضه مش هيعرف يشتري أونلاين قد كده، بيحب يروح للمكان، أو بيبعت حد هو يشتري له الحاجة، ولازم يمسكها بإيده ولازم يفرزها ولازم كده. فأنا لازم أبقى فاهم العميل بتاعي، وعارف هو شكله عامل إزاي، اهتماماته عاملة إزاي، سِنُّه عامل إزاي، طبيعة المنتج اللي أنا باقدّمها هالاقيه هو موجود فين. هل هو حد teenagers على سناب شات وتيك توك والكلام ده، والّا حد كبير شوية؟ لأ، أنا أحاول أستقطبه بإعلانات، اللي هو ينزل لي in store، أو يبعت حد in store هو اللي يشتري المنتج أو الخدمة اللي أنا باقدّمها. ولو جينا للتطبيق العملي لconcept الbuyer personas، وإزاي شركات استخدمتها وفرقت معاها في تحقيق الbusiness objective. فلو جينا مثلًا لشركة زي تومسون رويترز، هي لو جات رويترز يعني كلمة بتيجي على طول كده، بييجي في دماغنا على طول إن هي شركة متخصصة في الأنباء والأخبار وحاجات زي كده، ولكن هي أكبر شركة بتقدم محتوى وبيانات مهنية في العالم. فهي أصلًا بنت المحتوى بتاعها وطريقة التواصل بتاعتها على الbuyer personas. يعني هي كانت على طول بتخصّص محتوى لناس، مثلًا جمهور شغال في حاجات قانونية، أو في ضرايب، أو في قطاع مالي. فبدل ما يبعتوا رسالة واحدة بقى لكل الناس دي، لأ هي بقت تعمل customization وتقسّمهم personas. لأ، الناس اللي هي مالية مع بعض، الناس اللي هي قانونية مع بعض، الناس اللي هي مهتمة بالضرايب مع بعض. فبالتقسيمة دي، وبإن هي ضبطت الbuyer personas بتاعتها، قدرت تحقق زيادة في الإيرادات بتاعتها حوالي 175%. دي مرتبطة بإن هي قدرت إن هي تعرف الpersonas وتوجه ليهم الرسايل وطريقة التواصل اللي صح. لو أخدنا كمان مثال تاني لشركة زي Intel، طبعًا أنت لو أنت بتستخدم اللابتوب أكيد عارف إيه Intel، أو بتلاقيه حتى وأنت مش عارف هو إيه، بس بتلاقيه حتى في stickers كده محطوط على اللابتوب بتاعك Core i7 9 5 whatsoever بقى الversion بتاعك. بس هي شركة متخصصة في الCPU، أو في كمان اللي هي الprocessor أو المعالج بتاع اللابتوبس. وكمان دخلت حديثًا في حاجات بتقدم يعني solutions للAI أو للartificial intelligence الذكاء الصناعي، وكمان شبكات الG5 أو الشبكات الجيل الخامس. فهي شركة في حتة التكنولوجي، هي شركة كبيرة جدًا. وقدرت شركة انتل لمّا عملت personas إن هي ما بقتش بس بتستهدف الناس اللي هي مهتمة بالتكنولوجي، لأ هي بتستهدف الناس صُناع القرار في مجال الIT. ده فرق معاها في التكلفة، إن هي بقت cost efficient بحوالي 48%، وده رقم كبير لشركة كبيرة زي انتل، شركة multi national وضخمة في مجال التكنولوجي، اللي هي تقدر توفّر 48%. ده رقم مهول بالنسبة لها. فطبعًا حتّة الpersona بتورّيك إزاي لمّا أنت تطبّقها صح بتفرق معاك، سواء في إيرادات، أو سواء حتى في تخفيض التكلفة اللي أنت بتهدّرها، اللي أنت بتضيّعها في إعلانات على ناس مش مهتمة بالمنتج أو الخدمة بتاعتك.
لو جينا لآخر وأهم مثال في حتّة تطبيق الbuyer persona شركة HubSpot. لو إحنا طبعًا حد شغال في الmarketing هيبقى أكيد يستخدم tools من الtools بتاعتها الكتيرة اللي موجودة، ومن أهمهم حتّة اللي هي إدارة علاقات العُملا اللي هي الCRM. فهي شركة كبيرة ومعروفة في مجال الmarketing. وشركة HubSpot مش بس يعني هي من الشركات اللي طبّقت الbuyer personas ونجحت إن هي توفّر بيها تكلفة أو تعلّي بيها إيرادات. لأ، هي كمان ساهمت في نشر فكرة الbuyer personas، لإن أنت حتى لحد دلوقتي لو أنت جاي بتعمل search على الجوجل وبتكتب buyer personas template هتطلع لك أول يعني من النتايج الأولانية HubSpot الtemplates بتاعتها، وفي template معروف أوي حتى للناس اللي شغالين في التسويق أكيد عارفينه اسمه marketing mary. فلحد دلوقتي بقى الشركة دي لمّا بتعمل بقى post أو بتعمل كتاب أو بتعمل template بتبقى عارفة هو مرتبط بأنهي persona وفي أنهي مرحلة كمان من مراحل رحلة العميل. عشان كده دايمًا هتلاقي يعني وأنت بتبحث على أي حاجة ليها علاقة بالتسويق، هتلاقي HubSpot بيتصدر نتائج البحث بدرجة كبيرة في النتائج الأولانية. وفي 4 أخطاء أو 4 حاجات يعني مش المفروض وأنت بتعمل buyer persona اللي هم أنت تعملهم. الحاجات دي من ضمنها الحاجات اللي إحنا اللي زي ما أنا قُلت في الأول التخمين. فأنا مثلًا باجي آخُد brief من عميل، فآجي أقول له مثلًا هو شكل الbuyer persona بتاعتك عاملة إزاي، فيبتدي يقول حاجات من نسج خياله هو، مش بناءً على evidences أو دلائل عنده أو تجربته مثلًا اللي هو عمل survey أو مثلًا من data أخدها من CRM أو historical data قديمة عنده، فابتدى يحللها ويطلّع منها بيانات. لأ، هو بيقول آراءه الشخصية. فده مش هينفع، أو آراء الشخصية للteam أو لمدير حتى المسؤول عن الإدارة. لأ، ده مش هينفع إن هو أنا أحُط حاجة شخصية في حاجة. لأ، المفروض إن هي يبقى فيها دراسة عشان أطلّع منها بيانات أقدر أستخدمها وأقدر أعرف بيها عميلي المثالي صح. فأول حاجة إن إحنا نتجنبها اللي هي حتّة التخمين دي. تاني حاجة بقى اللي أنا كمان باستهدف بالبرسونا باوسّع أوي النطاق بتاعها وباخلّيها يعني كإنها زي ما أنا قُلت لك target audience مش personas. لأ، أنا لو جمّعت يعني الpersonas دي وحطيت كل ناس شبه بعض في مجموعة، فدي أنا كإني باعمل segments بس بتبقى accurate شوية على حتّة الtarget audience. بتبقى بتطلّع لي يعني لو أنا عايز حتى أعمل محتوى، لو أنا عايز أدوس على الpain points بتاعة العميل واخلّيه يشتري، فأنا لازم اللي أنا بابقى عارف العميل نَفْسه إيه الpain points بتاعته وإيه الحاجات اللي طالعة منّه فعلًا هي مواضع ألم. فأنا ما ينفعش اللي أنا أوسّع الجمهور ده وإن أنا أخلط ما بين حتّة الtarget audience وحتّة الbuyer persona زي ما أنا وضّحت في الأول. وبعد كده من الحاجات كمان اللي إحنا يعني لازم نتجنبها، يعني في ناس بتقعد تتعب على إن هي تعمل buyer personas وteam اشتغل عليها، ولسبب أو لآخر إن الbuyer personas دي ما اتعملّهاش documentation أو اتعمل لها documentation واتنست، اتحطّت على جنب. طب أُمّال أنا تعبت فيها وعملتها ليه؟ واللي أنا كده بس عشان أعرضها على الإدارة، بس علشان اللي أنا يبقى أنا اسمي شركة متطوّرة وبادرس الجمهور وعارف مين بابيع إيه وإمتى والكلام ده. لأ، فأنا لازم الbuyer persona دي تبقى قدّامي طول الوقت. كمان من الحاجات اللي المفروض نعملها إن إحنا نعمل update للbuyer persona. يعني أنا عملت buyer persona مش المفروض زي ما أنا قُلت لك اللي أنا أركنها. لأ، ده أنا كل شوية لازم أعدّل فيها، لإن في ناس أصلًا لو حتى من الGen Z بتدخل في الpersonas بتاعتي، أنا مش دارسهم. في ناس مثلًا يعني ناس قطاع محدد من الناس بقى بيستهلك الخدمة بتاعتي، فأنا مش لازم إن أنا أتغاضى عنهم. فأنا لازم طول الوقت أعمل لها update. إن مثلًا ممكن حتى عُمر الناس اللي أنا باستهدفها بيتغيّر، طبيعتهم حتى بتتغيّر. يعني زي ما أنا قُلت لك مثلًا إن حد بقى في Gen Z خلاص بعد سنتين هو في آخر مثلًا من عُمره اللي هو على حوافر Gen Z وداخل في حتّة تانية. فأنا لازم وهو بينقل كده، فأنا لازم أكون معاه. فأنا لو ما طوّرتش الbuyer persona بتاعتي، فخلاص هي هتبقى useless. لو أنا كمان حاططها
جنبي ومش باستخدمها دي كمان useless. طب أنا تعبت فيها ليه من الأول؟ لكن زي ما أنا باقول لك إن أنت لمّا بتعملها وبتعمل لها documentation ودايمًا عينك عليها، صدّقني بيفرق كتير جدًا، جدًا كمان في وضعك في السوق، لإن طول الوقت زي ما إحنا شايفين الدنيا في صراع وفي تنافس على طول، اللي هيفضل على قديمه ومش بيطوّر من نَفْسه يعني أنا برضه حتى يمكن شرحت المثال بتاع الكورونا، هي لو على نَفْس الpackaging القديم والحاجات دي، كان في حاجة برضه بسكوت كده اسمه بيمبو هو قديم شوية بس برضه كان بورقة دهبي ومش عارفة إيه، لو هم ما طوّروش وحطّوا أطعم جديدة وغيّروا الpackaging وخلّوه catchy ومش عارفة إيه، هم كانوا هيفضلوا مكانهم يعني ما كانوش هيثبتوا. فدايمًا اللي أنت بتدرس العميل بتاعك بيحب إيه، المنافس بتاعك كمان عامل إزاي، وتبتدي تعلّي عليه دايمًا ما أنت هتبقى على طول بالمنتج بتاعك ليك market share قادر تسيطر في السوق، مش واقف محلك سر وواقف مكانك. وبكده نكون خلّصنا حلقتنا النهارده عن الbuyer persona. لو الحلقة عجبتك واستفدت منها أتمنى إن أنت تشاركها كمان لحد مهتم، وما تنسوش تفعّلوا زرار الجرس وتعملوا subscribe للقناة علشان يوصلكم كل جديد، واستنوني في حلقة جاية من سلسلة أساسيات التسويق مع هند مراد.